السلام عليكم الخوت، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير والصحة والسلامة ان شاء الله. هاد اليومين اخوتي نزلت واحد الفيديو على تطوان وجاو لي بزاف التعاليق، ولكن واحد التعليق يعني جا يعني غريب شوية، وقال لي بان نتوما الشمال يعني خصوصا تطوان كتستغلوا الناس الداخل في الصيف وكتغلوا بزاف الاثمنه والعافية شاعله في الاثمنه، كتستغلوا الناس في الصيف. واليوم هذا الفيديو هذا غنجاوبك على هاد الهضرة اللي التعليق اللي قلتي. اول حاجة يعني ما كاينش الغلا في جميع الاماكن، يعني تينا خصك تغدى مشيتي للمطعم على البحر على بلايه مباشرة، يعني مطعم قدام الرملة، هذيك حاجة باينة غيكون الاثمنه طالعه شوية، حيتاش السيد مول المشروع خاصة زبالة فلوس على المشروع، يعني ال seguro مع شحال كيخلص الضريبة الرخصة، هذيك حاجة باينة غيكون عنده الاثمنه طالعين شوية. يعني تينا خصك الاثمنه رخيصة، ما تمشيش لبلايه مطعم على البلايه، مشي شي مطعم بعيد شوية، احياء شعبية ولا في وسط المدينة، ماشي قدام البحر، هذيك حاجة باينة غيكون الثمن طالع شوية. وكل يعني كل واحد والجيب ديالو، اللي كيفتش شي حاجة كيجبر. خصك الاثمنه رخيصة مشي لمواطع شعبية، ما تمشيش لمواطع غاليين، هذاك معروف غيكون طالع الثمن شوية. اما وهيدوك ما كاينش شي ثمن غالي بزاف، يعني الاثمنه مناسبة. واصلا الغلا في المغرب كامل كاين، هاد 5 سنين الاخرين المغاربة كاملين كيتشكاو، معروفة يعني المغرب كامل فيه الغلا واي حاجة، ماشي غير في المطاعم ولا في الشمال ولا، يعني الغلا في ما مشيتي دابا هاد 5 سنين الاخريه الحاجة اللي نزلت عليها يدك معروفة غالية. ايوا هادشي اللي كاين، وهذا هو الجواب ديالك على التعليق اللي كتبتي لي. والناس اللي باقي ما جاوش لتطوان اخوتي مرحبا بكم، وتطوان كترحب بكم، الدنيا نقية وغزاله وكلشي مزيان الصراحة. والناس اللي كيعجبهم الفيديوهات ديالي عملوا like، وشكرا على المشاهدة، شكرا بزاف اخوتي.